السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتي، اليوم راح نشوف لكم فنادق رخيصة لشهر رمضان بإذن الله. فنادق رخيصة ولا تكون غرف، تكون شقق، فندق هكذا، شقق، عمارة ولا. راح نروح نشوف لكم في جهة الجميزة. أنا حاليا في شارع إبراهيم الخليل. دوك نوريكم كيفاش توصلوا الجميزه باذن الله، وين كاين هذوما الشقق. صح، انا دوك راني رايح، ما نروحش في طاكسي كيما هذا او طاكسيات، كاين الكار. انا دوكا راح نستعمل تطبيق واسمه تطبيق جيني، كيما هيتش عندنا ولا واسمه ياسير ولا هذا واسمه تطبيق جيني. هذا تطبيق شباب بزاف. دوك نقول لكم شحال يدير ونخلي لكم واش من الموقع تاعو، كيفاش تدخلوا له، كيفاش تستعملوه. هيا نتلاقاو في الجميزه. هاي جات السيارة. يا الله، هو الطريق من هنا. ايوه، انا عارف، بس كيف تروح؟ Bon l'équipe، هاي ليك، ها 13 ريال. L'équipe، سقامت لي دوكا الكرسه هذه في تطبيق جيني، سقامت لي 12.9، سما قلت 13 ريال. حطني قدام مسجد هاي عساف، هاوليك في الجميزه. نحبها بزاف البلاصة هذه، calme بزاف، plat بزاف، شابه بزاف، واسعه، نظيفه، ما فيهاش الغاشي بزاف. تعجبني بزاف البلاصة هذه. دوك نعرفكم بالبلاصه هذه ونشوف لكم شوية ديور رخاص وفنادق رخيصة هكذا. راني داير في بالي شوية فنادق وشوية هكذا، تبعونا ان شاء الله. نبداو بالديور ان شاء الله. الناس اللي تحب تسكن، par exemple حنا رانا كيما فندق جايان، فندق برج الصافات، كاين هكذا زنيقات اللي يدخلوا les appartements هنايا. هذا حي قديم شويه، كاين باطيمات هنا، دوك نوريهم. كيف راني مور الباطيمه هذيك، هاي قدامي، دخلت لعندها، راهم يخدموا في تريسيتي. قال لي بعد يومين ارجع وصور واش حبيت. عندي فيديو عليها تاع في رمضان هذا اللي فات، شحال عندها، 6 mois، 6 mois، 7 mois. عندي فيديو عليها، تحب نحطه لكم. بصح راني سقسيت الاسعار، عندهم عمارات دير 3000 ريال لل chambre، غرفة خماسي سداسي، وعندهم 4000، 3000، وعندهم 4000 ريال، وعندهم 5000 الشابه. دوك هذيك ال 5000 ندير لكم الفيديو تاعها، نحطوه هنايا. Bon، العام اللي فات كانت دير 4500، 4600، هذا العام 5000. قال لي ممكن، قال لي نمشيو على حساب السوق، ممكن تهبط، ممكن تنزل. هاي لك العمارة خاوتي، راهم يديروا في تريسيتي، راهم داروا لها واسمو كاميرا، كلش تسقموا ستيكا والحالة شويه. بعد يومين نعاود نرجع ليها، بصح دوك ندير لكم فيديو تاعها، راني مصورها تاع في رمضان هذا، donc ما جيت ولا. دوك نخليكم تشوفوا الفيديو تاعها. نروح نشوفوا شوية les hôtels. هذه جديدة جديدة ونقيه. Bon، بسم الله خاوتي، هذه كانت petite كوزينه وكاين هاي par exemple هذه شحال ترفد؟ هذه خمسة، climatiseur، تاقة وطوالات. هذه نقية شوية، هذه 4600 وقيلة و 500. دوك نزيد نسقسي معاه. هاي ليك، هذه هي فيها ستة. هذه هاي لك، هذه هي الطاقة تاعها، كلش جديد، انت اللي تفتحهم. ها هذه احسن شوية، استنى صورها هكذا. هذه خير خوتي، كاينة هذه خمسة كيف كيف، تاقة، climatiseur، frigidaire. هنا انت رمضان تجي تعبد ربي كيما نقولوا وتروح، كامل فيهم تواقي. خوتي، هذا هو فندق الصافات، او كاين اللي يعيطوا له برج الصافات. المهم هذا هو فندق الصافات، دوك نروحوا ليه وتما ونحكيو. هاوليك برج الصافات وهاوليك فندق جايان المعروف، هذاك جايان هذاك، ها هو جاي بالطول هذاك، شو الرقيق هذايا، ها هو تقريبا راهو مقابلو. هاولي هذا، هاولي صح. وهذه غرفة خماسية، climatiseur. تلفاز. هذا فندق برج الصافات. المسافة 1.5 كيلو، 1500 متر. الفندق اللي كنتوا تشوفوا فيه هذا في الايام العادية يدير 50 ريال، 55. دوكا راهو 80، 75 ريال دوكا في les vacances تاع ديسمبر. هذا صح مور جونفي كدا، مور رمضان، هذا يعاود يلحق ال 50، 55 ريال، فهمتوني؟ في رمضان شهر complet 8500 ريال حتى 9000 ريال الشهر كامل. اضرب fois 6 direct، احسب نتايا. فندق ديار المروة هذا عاودوه شبيب راهو. هذايا السعر تاعو يوصل ل 55، 60 ريال. في الوقت الحالي راهو 90 حتى ل 100 ريال. هاوليك جايان وهاوليك برج الصافات، هكذا راهو مقابل فندق بيت التوحيد. كاين هذا دار البهجه، ها فندق دار البهجه. هادو تما هادو الفنادق رخاص. شوفوا باش ديروا location، شوفوا هذا الجامع واسمه هيا عساف، هيا عساف، صح؟ وبعيد على الحرم حوالي 1500 متر، 1600 على الساحة الخارجيه. هاي لك. بصح وشنو فاش الحاجة شابه؟ ارض مستوية تقريبا حتى الكوبري، صح؟ دوكا نكملوا يا اخي. كنا نهضروا على فندق ديار المروه. كاينه دخله هنا معاه، ادخل معاها، شوف ادخل معاها. الحاج، عم الحاج، خلي بالك. خلي بالك، OK. ادخل من هنايا، ادخل هنايا. هاولي شوف واش سماه هذا. درت له فيديو نهار حل جديد، عندها عامين. فندق الماس المغرب العربي سماه، parce que ولاو يجوا ليه توانسه، جزائريين والمغاربة بزاف. Bon، الجالية اللي تجي بزاف لهنايا هي الجزائريين. سمى المغرب العربي، قصدو المغرب شمال افريقيا. سمى فندق الماس المغرب العربي، كان مقام الراقي، ودوك بدلوا الاسم ونقاوه واستكاوه. دوك نشوفوا الا كاين اللي يعرفني هنايا، نشوفوا شوية غرف. وكيف عرفتني؟ عرفتك اخ شوقي، هلا والله. هلا، كيف حالك؟ والله حي. الحمد لله. خماسية. غرفة خماسي، نعم. شوف ايش عنده هنا يحب المقام الراقي. اي. Bon، السلام عليكم خوتي. هاوليك chambre، عندك الاخر، عندك ما يتسخن، حاشاكم، les sanitaires. هاوليك غرفة خماسي. هذا la clim، هاوليك الطاقة يملهيها كامل. هادو الأسعار الاقتصادية. عنده شيشوار، عنده صابون. دور كاين زوج مطابخ، هو مطبخ كاين زوج. تحب تطيب هنايا، هذه تحت تغسل الماعن وقيله، هاي هذيك اللي تسخن فيها الماكله. كاين زوج في كل. هاي هنا هادو راهم يطيبوا هادو. هاي في كل étage كاين مطبخ زوج، زوج ولا ثلاثه، اثنين. وعندهم جناح خاص زعما فيه اربع غرف، ثلاث غرف، وتغلق عليك تولي appartement. السلام عليكم. Bon، كنا في فندق مقام الرقي اللي ولا المغرب العربي الكبير. بدلوا الاسم اللي ولا يجوا غير جزائريين، توانسة ومغاربه كما قلت لكم. حتى خاوتنا مغاربة الحمد لله هم يجوا يقولوا بلي شفنا الفيديو تاع شوقي، ça fait plaisir. هما déjà غير ما تدخل عقلوني ما شاء الله وحمروا لي وجهي الناس. المهم السعر تاعو شحال راهو في الوقت الحالي؟ راهو، الله اكبر، عندنا باش نصلي هنا في المسجد. راهو يدير 60 ريال، 70 ريال، بين 60 بين 70 ريال في الوقت الحالي les vacances. قبل كان 45، 50 ريال يعطيك غرفة خماسي، رباعي، ثلاثي. المنطقة هذه نحبها بزاف. دوك نكملوا نصليو ونكملوا. المهم خوتي رانا خرجنا من الفندق مقام الراقي، عطاني اسعار طيبه. هاوليك برج الصفات وفندق برج الصفات. هذا فندق برج الصفات وهذا فندق هو تقريبا كيف كيف. هاوليك خوتي، تدخل له من ولا تدخل له منا، فيه parking صغير ماشي حاجه. دوك نفهمكم الاجراءات خوتي. شفتوا الاسعار كيما راهي من 3000 ريال حتى 7000 ريال، 7000 اوتيل ب 7000 ريال غرفة خماسيه. قسموها على بعضاكم، على خمسة ولا على اربعه، مع billet، فيزا. تسقم لك الفيزا، تسقم لك عمره رمضان. من 20 مليون ل 25 مليون في فنادق، في فندق 25 مليون في فندق، في دار تقام لك 20 مليون مده 20 مده شهر. حتى هذا تاع الغرف العمارة قال لي نعطيهم 10 ايام زياده، ثم الا حبوا يقعدوا في مور شوال يزيدوا 10، يزيدوا مور رمضان 10 ايام مجانا. Bon، الفيديو هذا نديرو ان شاء الله اليوم قبل ما نختم، نختموها عند خونا احمد او فاتح مطعم جزائري هنا، نروح نشوفوا واش عنده، نتعشاو عنده اليوم ونقول لكم واش كاين واش ما كاينش. هكذا خوتي انتظرونا. خوتي نقول نزيدش نقول l'équipe، خوتي هو المطعم خيمة الجزائر، مشويات كذا، شاورما وكذا. دوك نشوفوا واش عنده. الله يبارك، عنده هنا شاورما، عنده دجاج، عنده المشويات، دجاج rôti، عنده كلش الله يبارك. او الدخول حتى احمد داو هنايا. ها السلام عليكم. او عنده ها دجاج مشوي، شكشوكه، شوربه، بطاطا كوشة، بوراك. شوف الزين. واش راك اخي؟ لاباس؟ والله الحمد لله، الله يهنيك. كنتبعوا فيك. الله يسلمك خويا العزيز، بارك الله فيك خويا. دوكا التعامل تنوع، الكبده متوم، هذيك دواره، شلايط. هاي امريكا دابا تشفى عليا. ما شاء الله، وكاين الروز، بوراك والبوراك، كاين هذاك الروز المضغوط، frites omelette. يا الله، السلام عليكم احمد، لاباس اخي؟ وعنده هنا jus pressé كدايا، قهوه، ودوك نشوف لكم الاسعار. إيه، عنده كسره، مطلوع، وعنده الدجاج هاوليك rôti، وعنده شاورما. Bon، وحده مطلوعه، كومونديت وحده مطلوعه و frites omelette وشوية حميز حميز، وكليت حبه بورك جوزتها هي الاولى. دوك نقول لكم الاسعار شحال كيما راه. وزيد شريت دجاجه ب 30 ريال للشيوخ تاوعنا. Bon، هاوليك الميني خاوتي باش تشوفوا direct الاسعار، شوية ما يشتبان. هاوليك انت دير capture ولا عسى دبر راسك وشوف. المهم l'équipe، انا خرجنا من المطعم الجزائري هذاك، واش نقول لكم، ما شاء الله استقبال 10 على 10. Frites omelette، انا bon كليت frites omelette كيما تاع الجزائر 10 على 10، الحميس حار 10 على 10، مطلوع شباب بزاف هذاك المطلوع اللي كليتو 10 على 10. عندك البوراك ما عجبنيش بزاف، البوراك نعطي له واحد 6 على 10. علاش عطيت له 6 على 10؟ باش يخدم، باش يزيد يدير لنا ما خير ان شاء الله، وربي يعاونهم ان شاء الله. والله غير كيما يقولوا كتيبة ما شاء الله يا خو، كاع ولاد فاميليا وعاقلين. والاسعار هاي اللي كيفاش كان، كيما هاد الدجاجة سقامت لي 30 ريال، سقامت لي 30 ريال. Frites omelette وقيل 10 ريال، والله ما على بالي شحال خلص عليه. المهم سقامت لي دجاجه، واش كليت انا؟ ودجاجه ب 50 ريال وقيل، ودجاجه ديت معايا دجاجه دوك نديها للعجوز ليما وخالاتي والاخر هكذا. ان شاء الله نكونوا فيدناكم. ما هي هنا تنتهي، و les hôtels ان شاء الله يكونوا عجبوكم، ونزيدوا نديروا تغطيه غدوه ان شاء الله على شارع الاجياد ولا شارع ابراهيم الخليل. المهم غدوه نخير في شارع ونوري لكم واش كاين واش ما كاينش. هكذا خوتي، السلام عليكم. دوكا نختموها بماء زمزم، نشربوا ماء زمزم خشوا اذن العيشة هكذا. هاي تهلا.